شوفوا لك الدخلة متاع الترجي، شوفوا لك الهبال وشوفوا لك الجمهور وشوفوا لك الحضور. يا ربي ان شاء الله ساعة مربوحه قبل كل شيء ضد الاهلي. اليوم ماتش ربح، ما فماش كلام. الجمهور اللي حاضر صدقوني معناها حرام انه باش يروح خاسر من بعد ال craquage اللي صار في ال parc نتاعنا. ما فماش حتى كلام، هذيك اقوى motivation تخلي الملاعبيه اليوم يربحوا الماتش نتاعهم. فماش كلام، ال motivation هذيك، ال craquage هذاك، الجمهور والفلامات والدنيا كيفاش خايضه، والحقيقة هذيك تعطي motivation قوية باش يربحوا الماتش نتاع اليوم. ان شاء الله يا ربي مربوحه. هيا الدخله، هيا الدخلة بدات تحل. اغزروا لي football. اوه بداو الفلامات، بداو الفلامات. شو الجمهور، ياك الجمهور الاحمر واصفر الغالي. ياي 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 ياي، محليه استاد، محليه استاد رادس. والله ما نحكي لكمش، احنا في الغربة كي نبداو نتفرجوا في ماتش هكايا اقسم بالله تي ماذا بيا ننقز، نبدا انا في وسط استاد. انا تو انا عرفت اللي نحب ننقز ندخل في وسط استاد. ان شاء الله مربوحه يا ربي، ان شاء الله مربوحه، ان شاء الله مربوحه. حاسس اللي فما بقدرة ربي 2-0، فماك 2-0. نفكوا الماتش نتاعنا اليوم في ال retour غاديكا في القاهرة. ما فماش كلام، ما فماش باش يربحونا يا ولدي. اليوم هو الربح.